السلام عليكم، أنا علي، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم صفاء مريضة وأنا ماشي عند supermarché باش نتقدى. صفاء ديما كضحك على العربية ديالي. المهم، مشيت الإخوان عند supermarché وشريت حاجات ناقصين في الدار. المدام ديالي ما بقاتش طيب. هضروا معها البنات، أنا بريت طواجن. شريت الحليب، البيض، الخبز، salade، مطيشة. هاد المرة ما نسيت والو من la liste ديال صفا. يلا أنا مشيت، السلام عليكم، إلى اللقاء. اهلا، نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم ال vlog بدا لكم عالي، حيت كيف ما قلت لكم راه صبحت شوية عيانه، وقلت هاد المرة واخا انا مريضه، حيت اللي كيعكزني بزاف علاش كنغبر في يوتيوب هي كنكون مريضه بزاف، فما كنصور ما كنعمل montage، surtout مع المرض راه كندوزو نهار كامل جالسة غير في الدار. واليوم قلت عرفتو، واخا انا صبحت مريضه وعيانه، غادي نصور لكم فيديو ونشارك معكم نهاري كيفاش غادي ندوزو. ماشي شي حاجة اللي هي spéciale، mais غادي نشارك معكم اللي عملت. الا عجبكم هاد النوع ديال الفيديو نبقاو نصور لكم مرة مره. dédicace لاختي، اختي كتصيفط لي message، هندوشه بعدا بزاف كيسقسيو عليها فين مشات فين مشات، هي ما بقاتش كتحط في يوتيوب. العيلة باسله باسله. الا كنتو من المتابعين ديال اختي هند، راه هي active بزاف انستغرام، نحط لكم la page ديال انستغرام هنا اللي هي هند-8 AGUE، هذاك هو ال compte personnel ديالها وكتحط فيه بزاف ديال les stories. دابا غادي ن partager معكم la routine ديالي اللي كنستعمل كل نهار. البنات، هذه ما دعاية ما والو. اول حاجة كنبدا بها هي كنغسل وجهي بال gel nettoyant هذا ديال زياجه، la gamme Manuka Tree. كيعجبني بزاف، كيصلح جميع انواع البشره، ما كينشفش البشره. كتعرفوا بعد ما كنغسلوا وجهنا ب un gel nettoyant، la peau كتبقى تجبد بزاف. هذا لا، كيخلي لكم la peau normale، فيه ريحه مزيونه. كيتباعوا في les parapharmacies في المغرب فين ما مشيتو، وراه 2 in 1، غير بشوية باش الا كان شي ماسكارا في الشفرين كتحيد، كان حتى من تحت هكذا. انا ما عارفاش راه كنعمل دابا. البلاصة اللي فيها الحبيبات حتى هي كنركز عليها. عندي واحد جوج حبيبات هنا خرجوا، كينشفوا. غسلت وجهي مزيان. من الاحسن تغسلوا وجهكم ما بارد. كنعرف الناس اللي كيغسلوا وجههم بالماء سخون، ولكن الماء سخون راه ماشي مزيان، كينشف البشرة بزاف ومع الوقت كتبدا بحال تقشر. دابا ندوزو côté hydratation، الترطيب ديال البشره. مؤخرا كنستعمل هاد la gamme ديال كودالي، la gamme اللي اسمها Vino Perfect. عرفتوها البنات؟ كتحمق. راه كنت شكرت لكم فاش ديتها معايا للعمره، حيت هو كيجي واحد la box فيها هادو miniatures صغيورين بحال اللي كتشوفوا، فيها هاد ال essence glycolique اللي معروف هو هذا راه معروف، كيجي في الحجم الكبير. فيه هاد le sérum حتى هو من نفس la gamme، كاينه هاد la crème anti-taches، وكتجي معاهم واحد la crème وحده اخرى نقلب عليها ونصورها لكم، خاصة بال lifting. فاش كتعملوها كتحسوا ب la peau ديالكم بحال هكذا مجبده. الشهور اللي فاتوا قبل ما نبدا ن tester هاد la marque ديال كودالي، كنت كنستعمل les produits ديال La Prairie، هادي ديال Skin Caviar. هاد la marque راه معروفة بزاف، زعما كتعتبر من les meilleurs skin care products اللي كاينين في السوق. وهاد la crème بصح انا كنت كنستعملها بزاف. هاد la marque كتعتبر من اغلى les marques اللي كاينين في السوق. la gamme ديال كودالي اللي راه ناقصه بكثير على هاد la marque ديال La Prairie. عرفتو، راه نفس le rendu، يمكن احسن. les crèmes، عرفتو، la qualité ديالهم واعرة بزاف. اول حاجة كنبدا بها اللي كنستعملها في الصباح وبالليل قبل المكياج وقبل ما كنعس، هو هاد السيروم. كتحتاجو شي بزاف. les produits ديال كودالي راه كاينين في جميع الدول، مثلا في اوروبا، في UK، فرنسا. الا كنتو في المغرب، هاد la box هادي راه تلقاوها في، هي coffret، غتلقاوها في beautymarket.ma. نحط لكم les sites ديالهم هنا. عندهم هي parapharmacie، وهي parapharmacie وفي نفس الوقت عندهم un site اللي كيعملوا la livraison في المغرب. من بعد السيروم كنعمل une crème ديال الدورة ديال العين، ضروري. راه انا دابا بديت كنكبر في العمر وبدا كيخرجوا لي التجاعيد، اللهم نعتق من دابا قبل ما يزيدوا يتجعدوا لي تما. حتى la crème من la marque ديال كودالي، petite pompe هنا، وحده هنا هنا. وهذا un soin liftant regard firming eye gel، و c'est vrai، عرفتو، فاش كنوضعوه كيكون مزيان حتى comme une base هكذا من قبل anti-cernes. كن tapoter بيدي مزيان في البلاصة هادي اللي عندي فيها التجاعيد. Déjà دابا انا كنظن يمكن مع l'âge، زعما راه في عمري 80، ولكن لاحظت ان الدورة العين ديالي رجعت كتنشف لي بزاف. شي المرات كنتقنط بقاوت كتكون ناشفه. الا دخلتوا لهاد le site اللي تكلمت عليه، راه vraiment عندهم الاثمنه ناقصين بزاف على بزاف ديال les parapharmacies في المغرب. اخر حاجة غادي نعمل هي هاد la crème hydratante. اليوم غادي نستعمل هي anti-taches. anti-taches، شوفوا، عرفتوا فيها الخير والبركه، واخا هما des miniatures. كنستعملو من الايام ديال العمره، دابا تقريبا شهر فاش مشيت اولا اكثر. واحد الملمس ديال la peau ديالي يا البنات، الا كتثقوا بيا غير خذوا هاد la crème، فنه فنه فنه. هو le coffret كله واعر. عرفتوا البشرة ديالي كتكون كتلمع، كتحسوا بها fraîche، ما بقاش كاع عندي ديك النشوفيه في la peau، ديك التقشير. هاد la gamme كتجي معاها حتى هاد l'essence. essence كيتعمل من قبل les crèmes hydratantes، وغنكذب عليكم الا قلت لكم استعملته، عملته غير شي مرة وحده. mais في خبركم هاد essence glycolique Caudalie كتعتبر من best sellers، من اكثر المنتوجات في هاد la marque اللي كيتباعوا. بالنسبة l'hydratation ديال les lèvres حتى هي مهمه، surtout مع هاد البرد اللي عندنا. كنعمل هذا ديال Carmex، مزيون مزيون، يعني كيقضي الغرض. الا ما لقيتوش في المغرب، جربوا ديال La Roche-Posay، عندهم واحد baume à lèvres اللي اسمه Cicaplast، واعر، surtout الا عندكم les lèvres كينشفوا بزاف. من بعد ما كنكمل la routine ديالي، باش غير ما نحسش براسي مريضه ونبقى نشوف راسي في المراية ونتخلع، كنعمل anti-cernes Fit Me. التغطية ديالو خفيفه، الا كانت شي كحوله شي زروقه كتغطى وكنبانو فيه حله جميله. زعما راه حنا I was born like this. الدرجة ديالي هي 10، كيجيني شوية مغلوق غير شويه، و5 كيجيني مفتوح بزاف. اخر étape اللي عندي هي هاد Benetint من عند Benefit. كاينين بزاف ديال les marques دابا اللي كيعملوا هاد النوع ديال، هي الموتور. كاينين بزاف ديال les marques اللي كيعملوا هاد Benetint، كتقدروا تعملوه في les joues ديالكم، في الحنيكات، تعملوه هنا باش كيعطيكم une couleur وكتبانوا bonne mine. هذا راه كنت شاركته معكم غير مؤخرا، خديته. يهديك الله الموتور، فيه واحد الريحة ديال الورد قويه، وكنوضع هنا في les lèvres. صافي، ثالث انهيت عملي، ما غادي نزيد والو. اللي بقى لي كنعملو هكذا زعما fard à paupières. بالنسبة لهاد Benetint كنعملو في الصباح فاش كنفيق هكذا مع la crème hydratante، كتحس بوجه ديالك bonne mine، surtout الا كنتي مريضه. انا كنمرض بزاف وديما صفرة ودائما صفرة. شكرا بزاف الناس اللي كيقولوا لي في commentaire كتبان احسن بلا ماكياج وداك الشيء، thank you so much، كنحماق عليكم. ولكن انا كنشوف راسي في المراية فاش كنكون مريضه كنحس كيبان فيا التعب وكنبان صفراء بحال اللي خارجه من القبر. كانت هذه la routine ديالي. دابا غادي نهبط للكوزينه نشارك معكم التقه ديالي جاب عالي ونوجد شي عشيوه خفيفه، هي غدا عشاء، باقي ما فطرنا، باقي ما تغدينا، باقي ما تعشينا، حيت علي قال لك كيوجد راسو لرمضان. ايوا حتى انا كنوجد راسي معاه، اش غنعمل؟ السي علي عاد جا مشى يتقدى. vraiment كانت الثلاجة خاويه، ما كان عندنا والو، مع راه جينا من السفر، من بعد كنمشيو للدار الجديدة بزاف. هاد الدار هادي ما فيها والو، donc غادي ن partager معكم هاد التقديه باش هذيك نشارك معكم بعض المعلومات اللي يقدروا اويلي مابقيتش قادرة نهضر، اللي يقدروا يفيدوا البنات اللي ساكنين هنا في UK ولا عاد جاو، surtout البنات اللي عاد جاو. bon، نحط السخره هنا ون partager ها معكم. خديت كومير، ضروري باغيت، واخا انا كنفضل كومير عادي. هاد style اسمه tiger baguette. شفتوا كيفاش كيجي؟ حتى هو مزيون، غير كان كيكون فيه البطعه بزاف من داخل، خصني نحيدها فاش نسخن الخبز. هاد البطاطا هادي البنات اللي ساكنين في UK، الا كنتو باقي ما جربتوها، كاينه في Asda. هي الثمن ديالها زايد شوية على البطاطا العادية اللي كتلقاو ديال العبار ولا ديال شي ماركة واحدة اخرى. واحد اللذه، كنحس براسي كناكل بطاطا ديال المغرب. عرفتوا اللي كتقليوها وكتجي واقفة ماشي سخفانه عامله هكذا، ديك انا العدو ديالي هي فريتا سخفانه. خدينا ال saumon، ضروري ال saumon هذا fumé. عندك ما يجي بحال الجن. يوغورت ديال Activia بالمذاق ديال blueberry، كيعجبوني بزاف، surtout بالليل فاش كيجيني شي جوع مع ديك الوحدة ولا الجوج، كنحس بتانيب الضمير ولا عاد نوض ناكل شي حاجة ثقيله، فهذا كنقضي به الغرض بعض المرات، ماشي دائما. خدينا peanut butter، وهذه حتى هي organic، لذيذه، فيها المذاق مزيون. علاش كناخذوها؟ لانه ما فيهاش palm oil وفيها 95% ديال الكاوكاو وما فيهاش السكر وكتجي crunchy. خدينا الفواكه هنا، ال fraises، الصباح كامل وانا كنتشهى في ال fraises، وكاين الاجاص حيت علي هذه الفاكهة المفضلة ديالو. كاين هذا الخبز. Seeded اللي كيجي فيه شنو كيسميهم هادو، الحبوب، وديال الخبز ديال الزرع. ماشي ديك المذاق ديال الزرع اللي ناشف كيقهمك، بالعكس مزيون بزاف. خدينا jus d'orange، كناخذ ديما هذا سموث. الحليب bien sûr. مؤخرا بديت كناخذ هاد la marque ديال Cravendale بالنسبة للبنات اللي ساكنين هنا، حيت كيدوز مده اطول في ال fridge بالمقارنة مع الحليب اخر، سواء ديال Asda ولا ديال ماركات اخرين. خدينا الزبده المفضلة ديال Lurpak، فيها المذاق مزيون، ما فيهاش، فيها الملح ولكن قليله. مايونيز لانه تسالات، كنحتاجوها في ساندويتش. وهذا شي عصير عادي شراه، عمري ما خديتو. شوفوا القرعة كيفاش عامله. هذا ديال blackcurrants، كيبان مزيون. خدينا pack ديال الطون كيجي فيه أربعة ديال spring water، فيه الماء، كاين ديال الزيت، كاين ديال brine. كنفضلوا علي كيعجبو الماء. عرفتوا انا حياتي كاملة بعد الكوزينة مبازيه غير على علي شنو كيعجبو، علي شنو ما كيعجبوش. انا كنفضل ديال الزيت حيت مولفه بالتون المذاق فيه الزيت. علي كيقول لك لا، انا ما ناكلش الزيت. فاش كنمشي نتسخر كنشري ديال الزيت، انا كناكل الزيت وهو كنعطيه الماء. هذا ان spring water حيت كنحس راسي بحال كنشرب الماء ديال البحر. اخر ديال الزيت كيعطي واحد le goût. واخا يا اختي سبحان الله، الحاجة اللي ماشي صحية كاملة كتعجبني، كاملة كتعجبني. فهادو هما ال groceries، هادشي اللي خدينا. خدينا crisps packet، راه ما عاد كنشوفهم. الماركة ديال Walkers كتعجبنا، والبنات اللي في انستغرام كلكم عرفتوا القصة ديالي مع هاد Walkers. انا تعقدت، ما عرفتش علاش شراها. خدينا هذا بالمذاق ديال المفضل دعالي. هذا الفيديو برعاية عائلي، مفضل دعالي، بالملحه و vinegar، الخل. المفضل ديالي هو ديال الملحة lightly salted، ما يكونش فيها ملح بزاف. وكاينه هذه بالمذاق ديال فرomage والبصله، cheese and onion. وهنا زعما راه كيحافظ على الرشاقه، 45% ناقص ملحه. القصة ديالنا مع هاد الماركة ديال Walkers كانت هذيك الوقيته ديال عيد الحب، وهما كانوا عاملين، انا ما كنتش عارفه الصراحه، كانوا عاملين اللي خدا هاد crisps packet وفتحها ولقى فيها الشيبس على شكل ديال القلب كيربح واش 150 مليون ولا 200 مليون، ما عندي حتى شي فكره. عالي شراها، كان غير جالس في البيت كياكل وشوية يقول لي صافا: oh look look، لقيت crisp الشكل ديال القلب. قلت له wow، انا شنو على بالي؟ جاني زعما راه عيد الحب، حطوا قليب، crisp على شكل ديال القليب. كانوا عاملين اللي لقى هاد الشيبس اللي فيها شكل ديال القلب غادي يربح 150 مليون ولا 200 مليون. عالي لقاها، تخيلوا معايا البنات شنو نعمل، تخيلوا معايا كلاها. وهما القانون ديال اللعبه هي خاصك الا لقيتي داك القليب خاصك تخليه هو وال sachet ديالو، ما تاكلوشي. هو مشى وكلا وصافي ومشات 150 مليون. ايوا المهم بنات انستغرام كيبداو كيقولوا لي صافي راه الفلوس ماشي حلال، راه ما عرقتوش عليهم، فيها خير. بصراحة عندكم الحق، واخا بقى فيا الحال. نسيت ما وريتكم هاد الفخوماج. خدينا هاد mature cheddar ديال la marque Cathedral، وخديت هاد الموتزاريلا. هاد الموتزاريلا كنحتاجو في les pizzas ولا بعد ما كنبغي نعمل les pâtes. كيعجبني يجي فخوماج كنخلط ما بين هذا وكنزيد معاه شوية ديال هذا باش كيعطي ديك التجبيده. دابا غادي نمشي نجمع هاد الشيء كله ونحطو في الثلاجة اللي خصو يتحط، وغادي نوض باش نوجد الطاجين دغيا دغيا حيت باقي ما فطرنا ما تغدينا. عرفتو شحال توحش هاد الاكله؟ سهله، المغاربة كلهم كيعرفوا. شحرت غير التويمه مع شوية ديال المعدنوس والقزبور مع الزيت. كاين اللي كيعمل حتى البصله، انا ما كنعملش البصله في الطاجين. عملت جوج ديال المطيشات محكوكين، زدت عليهم توابل راكم عارفين، فلفله حمراء، كمون، مليحه، شوية ديال الابزار، وزدت عليهم البطاطا في ديك الشرموله. ضفت لها شوية د الماء غير باش طيب. دابا راه تقريبا نص طياب، عاد غادي نضيف لها الكفيته من الفوق. حتى الكفيته عملت لها التوابل باش تجي فيها le goût. ها نتوما الطويجن دابا غادي نغطي عليه ونخليه يطيب على عافية مهيله، راه اصلا ما كياخذش الوقت بزاف ديال الطياب. بسم الله. دابا انا وعلي كناكلو في الارض. We're going to eat on the floor today. مزيون. عرفتوا شحال وانا كنت شاها هاد الاكلة العجيبه؟ شي اسبوع، وكل مرة كنقول اليوم غادي نوجدها، اليوم غادي نوجدها. دابا 2 ديال الصباح وانا غادي ناكل fraise كندردر عليه شوية ديال السكر و la crème fraîche. هادشي اللي جاني على بالي. يلا بسم الله. No diet، اصلا هادشي كلشي صحي من غير ديك الكريمه. كانت هذه هي la vidéo ديال اليوم، كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا. واحد الحاجة قبل ما نسالي هاد la vidéo، كنت بارطاجيت معكم العبايات اللي شريت ونسيت ما قلت لكمش الاثمنه. شوفوا الاثمنه ديال العبايات كلهم كانوا ما بين 100 درهم و 150 160 درهم. انت وشطارتك، يعني كل ما تشطرتي كل ما تقدر دير عبايات بثمن اقل. من غير العباية الاولى اللي كنت بارطاجيت معكم، هي اللي كان الثمن ديالها زايد، كانت ب 1000 درهم وديناها بالشطاره ب 900 درهم ولا 890، شي حاجة بحال هكذا. واحد الغلط اللي كنت عملت هو ديال زمزم، قلت لكم راه زمزم كيكون فابور، هو ماشي فابور، راه غير حيت مي سقسيت عليه قال لي راه فابور، هو ماشي فابور. l'agence de voyage اللي مشينا معاهم عطاوه لنا فابور زعما ك cadeau، اما هو خصكم تخلصوا عليه فاش الا بغيتو تشريوه. كنظن هذا هو الغلط اللي كنت عملت في la vidéo. فصافي، كنتمنى ان ال vlog ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استمتعتوا معايا. صراحة ما كانتش شي حاجة اللي هي spéciale، هذا هو نهاري هكذا دوزتو. كنبغيكم بزاف ونشوفكم ان شاء الله فيديو مقبل. السلام عليكم.